يا ساجي يا دوري يعدي فوق ودوسي، نصبوا عليا وشحتوني فلوسي، وبطوني فيك حتى ما اتغميت، ربطوني فيك حتى ما اتغميت، هما اللي فرحوا وحدي انا اتغميت، انا اللي زرعك ذهب بتاكليني سباغ، اذا كان تجلو ودلع بزياده دلعك باخ. كلمات بقولها لكل تاجر جشع، بكفاياك بكفاياك احتكار وجشع، بكفاياك استغلال الغلابه، بكفاياك تجاره في الازمه، البلد ما فيهاش ازمه، انتوا اللي صنعتوا الازمه. بتبرر لي ده بايه يا اخويا؟ هتقول لي حرب روسيا واوكرانيا؟ هقول لك كذاب وملهاش علاقه، ولا انت فاهم حاجه. يعني ايه؟ يعني ايه بين يوم وليله ترفع الاسعار بشكل مبالغ فيه؟ اقنعني بسبب واحد، ان الفرخه تزيد بمعدل نسبه 100%. اقنعني مبرر واحد، ارتفاع سعر اللحوم والخضار وغيره وغيره. بلاش يا سيدي. هتقول لي بلاش ايه؟ هقول لك انا بلاش ايه. بلاش تكسب مكاسب عاليه على حساب الغلابه، بلاش تمص في دم اهلك، بلاش تستغل الازمه، بلاش تجاره في قوت الغلابه. وخليك فاكر، خليك فاكر ان الكفن بدون جيوب، وان الاحتكار حرام شرعا، وان رفع الاسعار واستغلال الظروف مش من صفات المؤمن ولا من صفات المصري. وخلونا نقف مع بعض كلنا علشان بلدنا، علشان الغلابه، علشان اهالينا، علشان ولادنا، علشان مصر. ويكون شعارنا كلنا احنا اهلك، احنا رجالتك، امانك، احنا وقت الشده سندك، احنا زادك. وخلونا نطلع فاصل ونرجع لكم تاني. اقنعني مبرر واحد، ارتفاع سعر اللحوم والخضار وغيره وغيره. بلاش يا سيدي. هتقول لي بلاش ايه؟ هقول لك انا بلاش ايه. بلاش تكسب مكاسب عاليه على حساب الغلابه، بلاش تمص في دم اهلك، بلاش تستغل الازمه، بلاش تجاره في قوت الغلابه. وخليك فاكر، خليك فاكر ان الكفن بدون جيوب، وان الاحتكار حرام شرعا، وان رفع الاسعار واستغلال الظروف مش من صفات المؤمن ولا من صفات المصري. وخلونا نقف مع بعض كلنا علشان بلدنا، علشان الغلابه، علشان اهالينا، علشان ولادنا، علشان مصر. ويكون شعارنا كلنا احنا اهلك، احنا رجالتك، امانك، احنا وقت الشده سندك، احنا زادك. وخلونا نطلع فاصل ونرجع لكم تاني.